طبعا السلام عليكم الأول. كل يوم وفي تفاؤل، كل يوم وبحس إن إحنا معانا قائد عظيم فعلا يعني، بجد والله. وكل يوم أقتنع بيه أكتر من الأول. السيد الرئيس المحترم عبد الفتاح السيسي بصراحة. أما أشوف الحاجات اللي بتحصل، أنا أول حاجة عشان تكونوا عارفين أنا مش متابع كويس إيه الحوارات اللي كانت بتدور إلا الأيام دي. طبعا بقيت أتابع بقى الوضع السياسي كويس وأشوف الدنيا فيها إيه. فأنا لقيت إن الراجل ده عنده اللي هي النظرة المستقبلية اللي أي حد فقدها. أما جه زرع القمح وزيارة الصين وزيارة إيطاليا، جوايا أنا الراجل ده بيعمل إيه؟ انا دلوقتي فهمت الراجل ده بيعمل ايه. بجد فهمت الراجل ده بيعمل ايه. الراجل ده عنده نظرة مستقبلية بجد. انحني له، انحني له. والراجل ده لو عاش 100 سنة هفضل انتخبه، لو عاش 200 سنة هفضل انتخبه. تمام. مش تطبيل ولا الكلام ده، ولو اتقال تطبيل فانا بطبل مش مشكلة، لان انا شايف انه راجل محترم، وشايف ان هو فعلا بيعمل لصالح مصر، مش بيعمل لصالح نفسه ولا لصالح طائفة معينة. لان انا راجل خدمت الجيش، وكان مش عايز اقول لكم يعني انا كان في جيشي ال 26 شهر اللي انا قضيتهم في الجيش، الحمد لله اتعلمت في كل ثانية فيهم يعني ايه رجولة، ويعني ايه حب الوطن، ويعني ايه حب بلدي، ويعني ايه ان اغلى شيء في الدنيا هو تراب الوطن. فانا مش راجل بتكلم عشان مثلا اخد بونص او الكلام ده، لا بالعكس. انا فعلا الراجل ده راجل محترم، وراجل بكن له كل تحية وتقدير. ويا رب احفظ مصر واحفظ شعب مصر، وربنا يوفقنا جميعا ويوفق مصر، ويوفق السيد عبد الفتاح السيسي لما هو صالح لمصر. السلام عليكم.